طيب الزول العسكري الجبال قال الكلام ده بيرسل رسالة شكر لوزير الداخلية. طيب المدنيين في السلطة بيقعدوا يتفرجوا وبيقعدوا بدون قيمة وبيقبلوا لنفسهم الذل والهوان وما بيقدروا يقولوا قدام العساكر كلمة، مذلولين ومهانين ولا كتر خيرهم. بيجوا بينفسوا سمومهم دي في الشعب، يغلوا لك الاسعار، يكرهوك حياتك على اليمين. في ناس قلوبهم قلوب شياطين في هيئة بشر. الأكعب من العينة دي في المسؤولين، العين الأكعب مثلا انت بتكون عامل لايف بتتكلم عن ضحايا ماتوا قبل شويه ارواح، بيجي واحد مخه قدر ده بيجي يكتب لك تعليق بيقول لك ما عندكم موضوع. انت بتتكلم هسه لو الماتوا ديل ناس بيتهم وانت تكلمت حيجي يقول لك ما عنده موضوع. شوف عدم الاحساس، شوف الضمير الميت لياته درجه. بيجي زول يقول لك شنو، يهاجمك انت في شخصك، يخلي الموضوع اللي انت بتتكلم عنه ده بيدل على انه شخص ما عنده مخ. والله العظيم الزول اللي عنده مخ بيناقش المواضيع، اصول المواضيع، ذات الافكار ما هناك. طيب العسكري ده اشاد بوزير الداخليه. المدنيين ديل بيقعدوا ما بيقدموا حاجه وما بيساعدوا في شيء وبيتشاكلوا بيناتهم كاحزاب وانشقاقات وانقسامات. والزول ده جبتوا لي يا اخي كان تودوا الحته الفلانيه ده ما ودى الشيوعيه فلانه يا اخي ده ما ودى الشيوعي فلان، يعني زي اكرم التوم ده شيوعي اما عن ابا. يلا الشيوعيين ده عندهم العنصريه زي اليهود اللي هو في شنو؟ اللي هو انه الزول لو ما بقى شيوعي اما عن ابا عن جد ما بيعتبروه شيوعي ذاته، بيعتبروه شيوعي درجه ثانيه. يمشي يودوه الجبهه الديمقراطيه، يمشي يواجه هناك يفلق الكيزان يفلقوه يقبضوه يعتقلوه. لكن النوع المغرب بيودوه المنظمات شويه، الاكثر تغربا بيودوه اللجنه المركزيه، يكون قريب للجنه المركزيه اتخاذ القرار وكده. فهمت؟ عشان كده يعني القصد ده موجود. اكرم التوم ده لما توفرت فيه العامل جابوا لك وزير صحه وعشان يمشي شغل بتاع فساد جوا وزاره الصحه. لكن في ناس عقولهم مقفوله دايرين ينظروا انه اكرم ما غلط. انظر ما غلط كويس، انظر. يلا المسؤولين المدنيين بيقعدوا يعاينوا كده ما بيقدموا شيء. لما العساكر يستغلوا السلطه بيجوا بينبحوا لكم في الفيس. لماذا يتدخل العساكر؟ لماذا العسكر يا نورة؟ وجيب عصيدة يا نورة، والشاي اللي هنا ده الشال منه يا نورة، الطرابيزة ذاتها مأجورة. فهمت؟ خلاص يعملوا لك جوطة. إذا العساكر يتدخلوا ودوا لهم كرتونة بسكويت بيجوطوا. طيب أنت العساكر ديل أنت قوم بالخدمة، ما تخليهم يقوموا بها، أنت قوم بها. ما ممكن تكون انت ميت وما عندك فايده وخاين للشعب قاعد في السلطه وتجي تقول لهم بعد ما تقدموا. لا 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 لا، مناطق الغرق دي كان مشاليم حميتي هسه حيقبلوه وحيصفقوا له وحيشيلوا في رصينهم، ولو مشاليم البرهان حيصفقوا له وحيشيلوا في رصينهم، ولو مش عاين المواطن داير زول يقيف معاه. باختصار ده الكلام الشيوعي ما دارين انك تفكر فيه. المواطن داير الزول اللي بيقيف معاه. يعني كان جا الان اسمه بنيامين نتنياهو كان جاوا مع هاي ده الاسرائيلي هاي الفوق كده، جاء سلم عليهم وقال لهم دي اغاثات هسه برحبوا بها وما عندهم مشكله. الامارات اللي احنا بنهاجم في سياساتها وغيره وبيهاجموا الناس في الميديا، ياها قدمت الاغاثات والسعوديه قدمت الاغاثات والمواطنين قابلوها بالزغاريد. المواطن ده يا اخي عليك الله حرام عليك يا اخي، قلبه محروق يا اخي، يا اخي داير الزول اللي يقدم له يا اخي خلاص. فما تفتكر انك انت كمدني لما تتغاعس عن واجبك ويقوموا بيه والعساكر ما حيلقى قبول، حيلقى قبول عالي جدا بالمناسبه. عشان كده دي نقطه اول شيء الاحزاب تنتبه لها كويس لانه ما حسبتها. هو ثاني كان ينتبهوا لو انت هم سقطوا خلاص كويس، والجبهه الثوريه جات تمت عليهم الباقي. لكن شنو؟ الان تعال حتى حته الجبهه الثوريه دي اقسم بالله العظيم مسببه لهم عرق النساء ومسببه لهم صداع في مقدمه الجبهه، فهمت؟ وحراره في اخمص القدمين. هؤلاء الناس الان تعبانين تعب مؤلم خلاص كويس وما قادرين يتكلموا. وهذول بعد ده جماعه وصلوا يعني بعدها ما يقدروا، وانت موقع الاتفاق يعني على اي حال. ما المناصب بقت ما حقتك كاحزاب براك. مسكين يا اخي مسكين، وداك تقبل شنو؟ فهمت؟ طيب في خضم الجوطه الحاصله دي كلها البلد وين؟ ده سؤال مطلوب، ده سؤال مطلوب الاجابه عليه. الناس كانت يعني القحاته في جروبات الماسنجر حيث يبرمجون الادمغه ويغسلون الامخاخ كويس. القحات اشتغلوا على انه يقولوا للناس كلمه والكلمه دي تمشي،
يعني حمدوك ده اللي عايزين منه انت بتعرفه قبل اليوم، بتعرفه قبل الثوره، اتحداك قبل 2018 سمحها قبل ما يرفض وزاره الماليه كنت بتعرفه؟ اتحداك. طيب لما قالك في الفيسبوك بس قال لك الزول ده كويس، انت قبلت بيه وما شغلت عقلك قلت كعب ولا كويس ولا بينفع ولا ما بينفع ولا خطته مختلفه ولا مع المهم قبلته. طيب تمام، ده حمدوك جه. ناس مو ابراهيم خطتهم معاه واضحه، شرحتها انا قبل كده. حمدوك قالها شيل لنا شركه زادنا، حمدوك قالها شيل لنا سوداتيل، ما عشان الشعب، هي ما تفرح سا يا صديقي الكريم، مسكين يا اخي، انا وانت دي المساكين يا اخي كويس، ما عشان الشعب، عشان يدوها لأسامة داود ومو ابراهيم. حمدوك جابوه بمهمه معينه، مهمه معينه انه يشيل شركات الجيش يديها لأسامة داود. الحملات اللي في الفيسبوك دي ما تجري وراها ساي، هوي هوي كلها مغلفه، فهمت؟ عشان ما تلقى لك اي حاجه تمشي فيها ساكت، حقيقي فاسال نفسك. ما في حاجه اسمها دايرين يشيلوا شركات الجيش يدوها للشعب، دايرين يدوها لأسامة داود الفرعون الاكبر، ودايرين يدوها لمو ابراهيم الارزق الاكبر. يا اخواننا الكلام ده بضر البلد دي وبيدمرها. خلاص القحات بتدمروا في عقول الناس الان، وبيحاولوا اي زول عنده فكره بيحاولوا يهاجموه. طيب في جروبات الماسنجر، في جروبات الواتساب فكوا كلمه، الكلمه دي هي شنو؟ حمدوك يسوي شنو؟ حمدوك يعمل لكم شنو؟ الكلمه دي شفتها بمختلف الفاظها، فكوها في جروباتهم القحاته، لانه القحاته هم عارفين مثلا عندهم اعلام قوي في جوانب، لما يكرروا الكلمه في ناس بيلقطوها ساي وبيجروا بيها. يا جماعه ده الدجاج اللي بيلقط ساي للامانه، الانسان بيميز، بيقوموا بيرموا كلام كثير بيخلوا الزول يلقط الكلام ويقوم جاري بيه. يعني ناس اللي بيقولوا حمدوك يسوي شنو كان ناقشتهم منطق قدر ده ما عندهم، بس ما خلاص ما كلمه لقاها في الجروب وجا، ما خلاص وشاف الناس قالوا هو بقول بس، فهمت؟ والله الزول يفقد قيمته بالشكل ده خطير يا اخي. على اي حال، طيب قاموا فكوا الكلمه بقت لافه في الواتساب، لافه في الفيس، لافه في الصفحات، الجداد بتاعين القحاته يجوا طايرين وغيرها ناطين يقول لك حمدوك يسوي شنو. طيب اوريك حمدوك يسوي شنو كده. نطمئن على الشبكه. طيب حمدوك يسوي شنو؟ حمدوك يعلن حاله الطوارئ قبل شهر ونص من يوم الليله. يعلن شباب لو الصوت واضح كلموني بالله، الصوت لو واضح يا جماعه كويس، الصوت لو واضح يا ريت الناس تكلمنا كويس، الصوت لو واضح الناس تكلمنا، وكذلك الناس تكتر معانا الشير، الناس تكتر معانا اللايكات يا اخواننا، الناس تكتر الشير تكتر اللايكات، لانه في هجوم على البث المباشر، يمكن انا حبيت اتاكد. طيب كتروا الشير واللايكات. حمدوك يعلن حاله الطوارئ قبل شهر ونص، قاعد يسوي شنو؟ قبل شهر ونص يطلع يعلن حاله الطوارئ. قبل شهر ونص حمدوك يطلع ويطلب من الامم المتحده اللي هو عميل لها الان، يطلب من الامم المتحده انه بسرعه عاجله تتم اغاثه السودان، لانه متوقع، تقايل الامم المتحده ذاتها بتهتم بالتوقعات برضه خلاص، وعندهم اقسام خاصه للحاجه دي، متوقع منسوب النيل يكون كذا، ده المفترض. قبل شهر ونص الكلام ده ما هم نحن بعد دقينا في موضوع الامم المتحده في لايف اول امبارح وارائكم وكده، النازل حتى الليله جو قال لك اتبرعنا ب 100 طن من المساعدات بعد ما خلاص الرماد كان حماد. طيب حمدوك لما يطلع يقول شهر وقبل شهر ونص يعلن حاله الطوارئ كان الوضع بيكون افضل الان. حمدوك من قبل سنه لليله هو رئيس وزراء فاشل وافشل رئيس وزراء، انا ما كنت قايل حيفشل اكثر من الصادق ابدا، لكن طلع اسوء. الصادق اسمه حمدوك قبل سنه مسك رئاسه الوزراء، اللي بيمنع حمدوك عن انه يبدا يعمل المجاري والتصريفات شنو؟ فاضي لي هو من سماع كلام الشيوعيين ويضحكوا عليه، فهمت؟ هو فاضي، هو صاحي ذاته، نايم الوقت كله خلاص. المفترض خلال سنه يجي يقول يا شعب السودان خلال سنه من رئاستي للوزاره انا قدرت احقق 10% من موضوع المجاري والتصريفات. يا اخواننا صح ولا لا؟ المفترض بعد سنه يجي يقول لك حققت 10%. نحن ما قلنا لك اقلب لنا السودان ده جنه، ولا في زول معتقد انه بس حمدوك ده كده البلد دي بتمشي لقدام.
عشان ما تسمع لي كلام القحاطه يقعدوا يخموا فيك ساي. ارجع خطاب حمدوك في اخر خطاب اللي قال لنا سنه في السلطه ده، امشي عيده بالراحه، قال فيه ياتوا انجاز، ما عنده ولا انجاز واحد قدمه، لانه ما في يجيب لك من وين؟ طيب سنه كامله حمدوك معديه لي بين الشيوعيين والشيوعيات، ضيعوه وضيع نفسه، فهمت؟ وفي النهايه ظهر لك في اديس البيوت بتغرق، 100,000 بيت الآن في قناة الحدث، خلاص 100,000 بيت دي الحصيلة الآن الرسمية. امبارح كان 24,000. معلومات الآن بتتكلم أكثر من 30,000 بيت. دي الانهيار كلي. 100,000 بيت دي وقعوا، 100,000 بيت أو بشكل جزئي وقعوا. طيب وين حمدوك؟ وين حمدوك؟ دولته قاعد تقع او حكومته قاعد تقع وين؟ مشي يعمل فتنه هناك بين عبد العزيز الحلو ومالك عقار. فهمت؟ لانه الرجل لما يكون ما عنده شخصيه وما عنده قيمه، فهمت؟ بتلعب بيه ولا احزاب كده. انا عشان كده بقول لك انت كزول مستغل انتبه، الاحزاب دي قاعد تلعب بيك كوره، الاحزاب دي قاعد تضحك عليك وبتعتبرك مغفل نافع. خلاص؟ طيب حمدوك مش عمل مديده حاره هناك، فتنه بين الحلو وبين عقار عشان يحصل صدام مسلح تاني. ده حمدوك اللي بتقول رجل السلام. حمدوك عمل شنو في السلام؟ هو اصلا من البدايه بلاش كذب ونفاق، فهمت؟ مشى هناك جراجع او حتى ما قدر يعرض لك الوثيقه في صفحته. ما هو اذا عرضها حيتردم جدا، واذا عرضها لازم يعرضها بالشكل الحقيقي. قصه انه دي ما هي وشنو ده كلام فارغ زي ما بيدخل عقول زول. موقع الحركه نشره بشكل واضح الا ينشر الحقيقيه، وخايف من الكلام ده كويس، لانه حمدوك يعرف انه اسهمه خلاص انهارت عند الشعب السوداني. 100,000 منزل اللي وقعوا ديل، رئيس الوزراء ده لو كان اعلن حاله الطوارئ قبل شهر ونص الكوارث كان هتكون للدرجه دي. لو كان رئيس الوزراء ده بنفسه واقع قاعد في كيمان التراب، رجلينه ده لما انغبش وقاعد متابع الشغل، والناس هنا يتابع حتى كيف تتقفل السدود، كيف تتعلى المتاريس، يشرف هو الدولة تتبرع بآلاف القلابات من التراب من غيره، فهمت؟ يكون مشرف على عملية توزيع المواد التموينية، ويطلع من الحكومة، يطلع من الحكومة إن شاء الله يخصم من مرتبي زول جنيه. الكلام ده قبل شهر ونص. انت بتقول لي حمدوك يعمل شنو؟ العساكر ديل انا رايي فيهم واضح وقلته قبل في اللايف، وهسه ثاني حقوله لك، واللي بقوله انا انت ما قاعد تقوله، فهمت؟ عشان ما تتبجع ساي او تزايد علينا ساي، فهمت؟ الكلام اللي انا بقوله في حميتي وفي عبد الرحيم اخوه والله العظيم اغلبيه اللي بيجوطوا ديل لو كحلهم بشطه ما يقولوا، فهمت؟ لكن هو داير يخفي الضعف جوا نفسه ده بالهجوم علينا. طيب العساكر جاي قالوا حمدوك ده لو قبل سنه الاغاثات كانت وصلت جاهزه والمتاريس اتعملت كويس والشغل مشى، لو قبل شهر ونص من الليله اتجهزت المواد التموينيه ومناطق الاجلاء الامنه، يعني داير لك ميدان زي ما بقولوا لو لقيت لك كيلو في كيلو يكون افضل، لو لقيت اكثر الحمد لله. دي كلها تعمل خيم، شت تعمل خيم، وخيم على طراز ممتاز خلاص، ويكون فيها مواد التموينيه، خيم مكيفه خلاص، فيها اتيام طبيه موجوده كويس. ديل ناس جايين متضررين من انهيار المنازل، من سقوط البيوت، ديل تاخدهم في المناطق الامنه. انت ما عارف حاجه اللي بتقول لي قال حمدوك يسوي شنو؟ طيب قبل شهر ونص من الليله لو حمدوك وفر مناطق اجلاء بتغلبوا في شنو كده؟ قول لي. ما ممكن حمدوك يعدي للناس السنه كلها نايم ومخزول وما عنده قيمه، والعساكر لما يتحركوا انت تزعل، معناها صحي حمدوك ده خليه يتحرك. طيب صحي حمدوك ده الليله اللي احنا ما عارفين دفعته منه ذاته، يعني صحي لنا حمدوك ده الليل الان ما معروف هو المنطقه اللي كان فيها وين، يعني صحيه لنا. انت ما دار العساكر يشتغلوا، خلي المدنيين يشتغلوا. طيب المدنيين بيسووا شنو الليله ما اشتغلوا في الحكومه؟ الاحزاب قاعده تسوي شنو يا جماعه؟ ليه يوم الليله ما اشتغلت؟ الاحزاب ما اشتغلت، العساكر حتستغل السلطه ولا لا؟ حيضحكوا معاك يعني؟
يقول لك العساكر دايرين السلطه، ما قلنا لك عايزين شاي بلبن، عارفين انهم عايزين السلطه، انت اللي قاعد تديهم الفرصه. هو يا جماعه الحق ابلج والباطل لجلج، ما تمسك العصايه من النص، قول الحقيقه عديل. الحقيقه عديل انه الحكومه المدنيه دي فاشله لانها حكومه احزاب، وفي الاحزاب ذات السواقط، لانها حكومه بتهمها مصالحها الحزبيه ومهاجمه الناشطين اكثر مما يهمها موضوع السيول والفيضانات والارواح اللي بتزهق. دي الحكومه. ده حمدوك لو قبل شهر ونص وفر مناطق بتاعت إجلاء، مناطق آمنة، ما كان الكلام ده بكون بالشكل ده الآن. لو حمدوك قبل 4 شهور لما استلم التقارير من ناس الإرصاد وغيره، رغم إنه المسألة دي ما أمطار، لكن خلاص لما استلم التقارير دي، لو كان حمدوك طوالي توجه وقال يا أخي نحن حنخزن مواد تموينية ودايرين خيم، والله المغتربين دول يدقوا شيرين يرسلوا لك افضل الخيم، والله العظيم تجي تنصب وتكون ساعدت الناس وتعمل نفره بتاعت اعاده بناء البيوت. زول دي يسويها. والحزب الشيعي قبل كم يوم بيشحت في قروش، قال داير يبنوا له ده بيته في بربر. شوف التفاهه والوقاحه والانحطاط. الشعبي ما لاقي ياكل، قال تعال ابني لنا دار حزبنا. فهمت؟ تخيل، شوف السقوط لا تدري. ديل هم اللي بيحفظوك. شكرا حمدوك، اللي بيحفظوك حمدوك يسوي شنو؟ حمدوك شنو يسوي شنو؟ كيف يعني؟ خليه في قدام ربنا يوم القيامه يقول له يا رب وانا اسوي شنو؟ فهمت؟ ما في حاجه اسمها يسوي شنو حمدوك. لو وفر مناطق الاجلاء الامنه كفايه. لو وفر مناطق الاجلاء الامنه قبل سنه من يوم الليله الحكايه كفايه. لو قال في نفرة أي زول يشارك بريال وبجنيه، نحن ما قالوا لنا حملة القوم لك يا وطن تتذكرها بتاعت حمدوك، كلنا وقفنا ضدها. شغل بتاع الشيوعيين شحدة دارين يبنوا بيه حزبهم، مع انه اموال المنظمات اللي عندهم يعني ما يعلمها الا الله سبحانه وتعالى، ويجب الدولة تحقق في المسألة دي. يعني قروش دي ملايين الدولارات بتجي من وين وبتمشي وين؟ خلاص. فالأحزاب كان عندها الفكرة إنها تبني نفسها، ويا ريت لو تبني نفسها عن طريق الديمقراطية والأخلاق والتربية السياسية الفاضلة، لا بزرع الدكتاتورية والفتن والكراهية وإشاعة الحروب. ما تقول لي حمدوك يسوي شنو؟ ما تقول لي حمدوك يسوي شنو؟ حمدوك ده أذل رئيس وزراء مر على العالم، ما على السودان. أذل رئيس وزراء مر على العالم هو اللي اسمه حمدوك ده. لكن انت متفاجئ لانه انت ما عارف حمدوك من البدايه، لانه انت مفتكر غشوك قال لك طيب قالوا شكرا حمدوك ديل ناس مو ابراهيم واسامه داوود وشيوعيين، طلعوا الكلام ده كده وفكوه، لانه عارفين الناس بتختف ساكت. يعني فهمت؟ عارفين كثير من الناس حاجه ما عارفه بخش فيها ساي. فهمت؟ ساي بس كده. فهمت؟ ديل الفوا لك كلمه شكرا حمدوك. الألفوا الكلمة دي الواحد عنده 17 وفي رواية 31 أوباما، وعنده محال تجارية مليارية وعنده عمارات وعنده فلل. عليك الله أنا وإنت ديل الاثنين عندنا شو؟ كده وريني عندنا شو؟ كده وريني المواطنين دي. يعني واحد تلقاه بسيط وتعبان بيكون حفظوك كلمة شكرا حمدوك. ألفوها أساسا يمتلكوا من الأموال ما يمتلكوا، وجابوا حمدوك ده عشان يحافظ لهم على هنا سطوتهم كده المالية ويزيد لهم من الموارد بتاعتهم. ده كل الكلام يعني، ده كل الكلام. انت ما عارف طبعا، انت مسكين قال انه حمدوك جاي ينصرك، جاي يرفع البلد تهلل وكده. ده حمدوك يا هو، دي شخصية حمدوك. بعدين أنا قلت لكم القحاتة ديل خلاص ربنا انتهى منهم. أنا قلت لك الحرية والتغيير دي كحكومة سقطت خلاص، الناس تفكر فيما بعد. يعني مثلا امبارح وزير الإعلام فيصل محمد صالح والله حقيقة يعني أنا والله ما داير أتكلم، وكامل من هنا كامل تضامني الشديد يعني مع السيد فيصل محمد صالح السيد فيصل محمد صالح وزير الإبلام في السودان.
من هنا خالص قال جا يدخل تلفزيون السودان الدعامه طردوه. والله ما بيحترموا زول كله يا اخي. يا اخي ما شافوا الشخصيه دي كلها كده؟ ها؟ ما شافوا الشخصيه اللي بتتكلم لبن برهان كده بدنجر؟ ها؟ ده فيصل احمد صالح يا زول. انا قلت لك حاطط تو خلاص. الثاني لا عندهم قيمة، لا عندهم شخصية، لا عندهم مكانة، ربنا كتب عليهم الذل محل ما مشوا، ضربت عليهم الذلة والمسكنة، فهمت؟ يعني تخيل معي واحد من عساكر الدعم السريع واقف يقول له كذا كذا ارجع علينا ورا ذاتك، ما تتكلم وانت واقف يعني. وما فيصل حمد صالح نزل من العربية بتاعته بكون ماشي، فهمت؟ وعلى لحن موسيقى المنامور والمصنوعات الشرقية زي ما قال، وعلى انه وزير الاعلام ماشي. للاسف الشديد هذا الحلم يعني تحطم على يد احد افراد الدعم السريع تقريبا عمره 17 سنه ولا كم، ما اعرف ليك يعني. طبعا الدعم السريع عنده اطفال طبعا، والكلام ده عامل له مشكله كبيره جدا، والقضيه دي حنتكلم عنها ان شاء الله فيما بعد يعني. كويس. فيصل محمد صالح تحطم حلمه على يد احد الدعامه عمره 17 سنه يعني. لم يخف الله البته. ففيصل على حس انه وزير اعلام، فهو بقول لهم يا جماعه انا وزير الاعلام فيصل محمد صالح. قال له يا زول اقول لك اجيب هناك ما تتكلم ثاني، ما تتكلم الا اقول لك الكلم. لا حول ولا قوه الا بالله. دي يعني يا اخي دي حاجه صعبه خلاص يا اخي. انت يا فيصل اصلا عندك قيمه بقول لك كده؟ انت هسه لو مالي مركزك بيقولوا لك كده بكره حتسمعها في حمدوك، بكره حتسمعها في حمدوك، بكره حتسمع المواطنين شالوا عباس مدني جدعوه، بكره حتسمع المواطنين فلقوا حمدوك. ما هي كده الشغلانيه. انا واحد من الناس ضد العنف، ولا قاعد ايد عنف في بني ادم، ولا قاعد ايد عنف نهائيا مطلقا، لكن انا بوريك دي المؤشرات ماشيه على المستوى ده. هسي بتاع السيول والفيضانات ده حمدوك كده امشي عليك الله، عليك الله تعالى، ونحن والله في الجنات عليك الله عشان الشعب كله يشوف. عايل امشي كده للسيول والفيضانات، الناس اللي قاعدين هسي في نص المويه وعاملين كده خلاص، امشي اقعد قول لهم حقيقه دي خطه جميله جدا، انا ذاتي شفتها كنيسه يعني، عرفت انه هي كنيسه ثوريه قويه، نحن كده الا يفرشوا سير يقول يمشي ثاني ينوم. هو ذاته نسب اجتهاد شديد خلاص، كون انه في الحلقه ظهر لك يتكلم قدر ده، هو ذاته كتر خيره وبارك الله له. كويس. امشي يا حمدوك الله والرسول حلفتك بها الله يا حمدوك، امشي قول للناس زي كده كده، امشي قول لهم انت حمدوك حتشرب نصف النيل. لا والله العظيم ما تضحك، ما في شيء بضحك هنا لو سمحت، ذات بيجي زي فيصل حمد صالح. كويس. انت حتشرب نص النيل. الله والرسول امشي يا حمدوك، امشي بس يقول لهم سنعبر. هم قاعدين في المويه، ها؟ هم قاعدين في المويه، انت حتبقى صديق للضفادع. هم قاعدين في المويه، امشي قول لهم سنعبر سنتوفى. امشي قول لهم اوهامك دي هناك، امشي. هو يا هوي الواقع شيء والفيسبوك ده شيء ثاني، فهمت؟ الواقع هسه الهجوم اللي بيهاجمونا له في الفيسبوك ده وحاط الله تقول احمد ضيق ده بيقدر يمشي في الشارع، الهجوم اللي بيهاجمونا له تمشي في الشارع الناس دي كلها يعني ليك والله العظيم وكتاب الله الكريم انا اكتشفت تماما انه فعلا الميديا دي عالم والواقع عالم اخر. الميديا بيصوروا لك انه حمدوك دول الناس دي كلها واقفه معاه، لما تنزل في الدكاكين في الاسواق في الازقه في الطرقات في الشوارع بتلقى في المواصلات تلقى الناس كلها كارهه حمدوك. لكن ما هنا مثلا في زول بيكون عنده 100 حساب في الفيسبوك، يلا زي ديل بيكونوا زي 50,000 30,000 20,000 نفر، ديل بيأثروا على الرأي العام بالتعليقات، بيعرفوا انه الزول بيقرا التعليقين 3 5 خلاص بيعتقد ده الكلام الصح، العقل الجمعي بيبدا يتحرك. ما خلاص دليله بيكون انه ما الناس قالوا. ارخص زول في الدنيا دي شفت اللي بيقول لك ما الناس قالوا، او باني حياته على الناس قالوا. يا اخي بدل يأسس لنفسه شخصيه ومكانه، لا يمشي ورا الناس ورا الضلله كده هو مرتاح. فشنو حمدوك انتوا ما شفتوا بالدبه ورا حميتي كان كيف؟ في الجنينه حميتي ماشي قدامه وهو ماشي بالدبه،
انا من اليوم ذاك والله عرفت حمدوك ده ارخص، اقسم بالله ارخص رئيس وزراء مر على تاريخ العالم. انا من شفته بالدبه، شفته في الجنينه دي، شفت الزول ده ماشي بالدبه، خلاص انا تاكدت تماما يعني انه حقيقه، يعني حقيقه المساله دي بالمناسبه يعني مؤلمه. فحمدوك الان الدور بتاعه انه يوفر العلاجات. بيتصل علي احد اعمامنا الكبار، والله قال لي لقيت رقمك في الفيسبوك، انا ما عندي رقمك، قال لي بس لقيته في اللايف، قلت يا اخي ده الرقم. قال لي يا اخي انا لقيته، انا اتصل عليك عمك فلان الفلاني من بدة. قال لي انا جاتني ديسنتاريا، قال لي مشيت اكدوا لي في الديسنتاريا، قال لي انا ما خليت صيدليه ما لقيت، ما فتشتها ما لقيت دواء بتاع ديسنتاريا. وبعد ذاك انا استفسرت عن الموضوع ده، لقيت كثير من الناس تقريبا الحاله دي برضه، دي الديسنتاريا كمان براه كمان. شوف السودان ده تنشغل بشنو ولا تنشغل بشنو. قال لي اي صيدله يقول لي دواء ديسنتاريا ما في. الزول قاعد ورقمه قاعد، عشان ما يجيك واحد قحاتي يقول لك قال ما في كلام زي ده. هو القحاتي لو فيه قيمه ولا فايده كان المواطن وصل المرحله دي؟ هم القحات الان ما قاعدين تحت مداس العساكر، الان بيذلوهم وبيهينوهم صباح ومساء وما عندهم اي قيمه ولا شخصيه. عمك ده قال لي انا اشتغلت علاج بلدي للدوسنتاريا، تقريبا برضه فيها قشر الرمان وشنو زي جرثومه المعده، حاجه زي دي. يعني جرثومه المعده مش بيعملوا لها قشر الرمان، بيقولوا دي برضه بنفس الطريقه. فقال لي نشوف نحن وصلنا الوضع ده. حمدوك الان يوفر حقن الملاريا، حبوب الملاريا، يوفر حبوب الديسنتاريا، يوفر ديل، وفرت ديل، يلا تعال. ان احنا الان البيوت اللي وقعت وصلت 100,000. هل خطيت في خطه الدوله انها تعوضهم؟ هل خطيت في خطه الدوله انه الناس ديل اكلوا ولا شربوا ولا ناموا ولا توفوا؟ حصل؟ ما حصل. هل شفتوا رئيس الوزراء وهو مشى على حته؟ اللي بتقولوا لي حمدوك يسوي شنو؟ حمدوك قالوا الشراب تحت الرجال عطش. انت انت يعني الشراب بيقصد به هنا الشراب تحت يعني العيشه او الحياه، فهمت؟ حمدوك الان انت يعني بتشرب تحت اسامه داود، كويس؟ عايش على اسامه داود وعلى ام ابراهيم وامثالهم، كويس؟ وما بان شخصيتك ولا خدت لك قيمه ولا مكانه. يا جماعه كتروا الشير، كتروا الشير، خلوا اللايف ده يمشي رجاء. الناس تكتر معانا الشير، تكتر الملصقات كده في 10 ثواني كده سريعه. اي زول يعمل معانا 5 ملصقات، كويس؟ 5 ملصقات يا ريت اي زول يعمل معانا 5 ملصقات. المشاركه اسفل الفيديو على يدك اليمين تحت، المشاركه اسفل الفيديو على يدك اليمين. طيب شايف في 586 شير. دي بسيطة يا جماعة، بسيطة، ما بتحملين اللايف ده صراحة، ما بتحملين اللايف. يا ريت أي زول يعمل معانا شير، لو أي زول بس عمل معانا شير بيوصل الرسالة. أي زول بس عمل معانا شير واحد في جروب أو في صفحتك بس هسي، كويس؟ أي زول يعمل معانا ملصقات أو اكتب معانا تم في التعليقات بسرعه يا جماعه. اللايكات في اللايك، القلب في اللايك الاحمر، القلب في اللايك، ادعمه في اللايك واو، ادعمه او واو او احببته. خلاص يا ريت اي زول يكتر من اللايكات دي، كويس؟ يا ريت اي زول يكتر من ال3 لايكات دي، لان هي اللي بتحمي اللايف حمايه حقيقيه. فاعمل معانا شير باكبر كميه. فحمدوك الان الدور بتاعه يخدم المواطن ويقيف على رؤوس الغلابه ويغوص في الطين ويدخل المويه، ما يترفع، ما يترفع. يعني عبد الرحيم محمد حسين كان اشطر منك يا حمدوك؟ عبد الرحيم محمد حسين ده اشطر منك في يوم من الايام؟ يعني نزل في المويه، انت اللي بيغلبك شنو الان انك تنزل؟ ما تقول لي السنه اللي فاتت مشيت كده ولا الان مشيت وين؟ السيول بتجري في شعبك، انت قاعد وين؟ نايم وين؟ بيجيك زول يقول لك طيب انتوا عملتوا شنو؟ نحن قاعدين نعمل اللي بنقدر له، نشيل الشوالات بنمشي نوديها البيوت المحتاجه او التروس المحتاجه، بنشيل لو في زول. للان ما جاتنا خيمه للامانه، كويس؟ للان ما جاتنا خيمه. صحيح كان في رجال اعمال وعدوا بالحاجه دي، ولكن تنصلوا للمواطن بشكل كبير. اسمه شنو؟ جاتنا فقط الشوالات دي الان اللي قاعدين ندعم بها. لو في مشمعات اي زول ممكن يتواصل معنا في ارقامنا، بنديه لنايب، بنتلاقى معاه نشيل المشمعات نمشي نوزعها كده. نحن ده شغلنا اللي بنقدر له، بنقول الكلام اعلاميا، بنوصل صوت المواطن المكلوم الما قادر يوصل صوته اصلا. المواطن المكلوم الما قادر يوصل صوته اصلا، نحن بنتكلم عنه، بنوصل رسالته. دايما نعمل شنو ثاني اكثر من كده؟ كده يقول لي الحاجه اللي نقدر نعملها شنو يا جماعه؟
المناطق بنصلها، وهسه دايرين نمشي الولايات، المناطق بنصلها. يا جماعه نحن نشطاء ومواطنين عاديين، نحن ما في الحكومه. هسه الشغل ده كله في راس لجان المقاومه، الشغل ده كله لجان المقاومه شغاله، الشغل ده كله تكافل الاحياء واسر بيناتهم كده وروابط شغالينه. طيب الحكومه المدنيه دي شغاله شنو يا جماعه؟ الحكومه الحزبيه شغاله شنو؟ الحكومه الحزبيه دي الكلها احزاب سياسيه فاشله دي كده شغاله شنو؟ وقت هو المواطن عليه ويجيب ويسوي ويفعل. يا اخي ما ممكن. انت بصراحه المواطن ده الليله لو جاوا حمدوك لو جاوا حمدتي تحديدا وقدم له وسوى له وفعل له، بتفتكر بكره في الانتخابات برشحك انت شيوعي؟ تفتكر برشحك انت؟ ما كده الحق ابلج والباطل لجلج. اذا جاوا البرهان وقدم له قصه انه الشعبي ما داير العساكر ده في الفيسبوك، اي قصه انه الشعبي ما داير العساكر ده في الفيسبوك في الواتساب، المناطق المتضرره لما مشى برهان استقبلوه. معناه المواطن داير الزول اللي بيخدمه، لو جاوا حمدوك حيخدموا حيحترموا حيقبلوا وحيستقبلوا بالورود. لكن حمدوك ما بيمشي، حمدوك مملطشين والشيوعيين ماسحين بيه والوطوه اصلا ما عنده شخصيه، منهزم ومكسور. فيبقى الكلام ده طبعا يا جماعه القحاته حار عليهم حاره شديده خلاص، فهمت؟ عشان كده بيجوا يهاجموا اللايف ويحاولوا يقطعوه وفي نفس الوقت يحاولوا يهاجموك في شخصك وكده، يحاولوا يشخصنوا الامور وكده. فما تشتغلوا بهم كثير، ما تشتغلوا بهم كثير. الشير يا جماعه، الشير يا شباب رجاء. شكرا. شايف في بعض الشباب الان استجابوا للحمله بتاعت المشاركات لللايف. الناس تكتر المشاركات اكثر، تكتر المشاركات اكثر، تكتر الملصقات تكتر. تم اللي هي في التعليقات. حمدوك الان دوره كان يكون الكلام اللي انا ذكرته ليك ده ما في حاجه اسمها حمدوك يسوي شنو. حمدوك قبل شهر ونص يمشي يجيب المشمعات، يجيب الخيم، يامر الوزراء الحكومه المكلفين الشنو يجيبوا سريع الحاجات دي، فهمت؟ دي اهم من القروش اللي بيشيلوها ناس الحزب الشيوعي بيشيلوه. شفت تناكر الجاز اللي بيهربوا فيها دي، فهمت؟ تناكر الجاز ووزاره الصحه، وشفتوا الاوراق شفتوها بعينكم الفساد الحاصل، فهمت؟ يا قحاتي ما تقول لي ما شفنا، انا ما سالتك، ها خلينا كده انا بتكلم مع المواطن الحر ما المحزب. طيب شفتوا الفساد اللي حصل. الكلام ده لو كان اتعملت منطقه اجلاء امنه، اتعملت مشمعات، اتعملت اسمه شنو خيم، اتنصبت خيام، اتجابت المواد التموينيه والاغاثيه، انت كان بتكون مركته من ضائقه، بتكون مركته من ضائقه اقلها. زول يقول لك يا جماعه المويه دي ما من الله، ما اعتقد في زول قال المويه دي من نوريجا، ما اعتقد. في زول قال لك جابها نوريجا؟ في زول يتكلم لك عن انه سانتياغو برنابيو عنده فيها دور؟ في زول يتحدث لك بابسط الصور قال لك ميسي هو اللي جابها؟ لا، المويه حقت ربنا وموارد رب العالمين العالي الجليل، خلاص ما في زول عنده كلام في دي. انت عملت شو؟ ربنا قال قل اعملوا فسيرى الله عملكم، ربنا بيرى عملك، انت عملت شو؟ ما انت كمان زي ما في وعد في وعيد، زي ما في وعد في وعيد. المويه من الله، المطر من الله، السيوله الفيضان. طيب انت وين المجاري؟ انت سوي اللي عليك، بعد ده خليها تيجي تطفح، بعد ده الناس بتقول لك ده غدر، الناس بتعذرك لانك اشتغلت، الناس بتعذرك لكن انت ما اشتغلت. ومعديه لي دي شيوعيه وتفرج اتكسر، احكي لها الليله زياره، فهمت؟ يودوا حمدوك يمشي للشيوعيه اللي اتفرج اتكسر دي ويقعد ويتهابل ويتراخص. حقيقه الاطفال ده هو مهم جدا حقيقه يعني. انا ذاتي الحسان دالي الروبي داري يشرب اللبن، جيبيه يشرب اللبن يرقد ينوم، الصباح يصحوا يقول له امشي سوي كده، امشي البس البدله ديك، امشي هناك اجيب هناك كده. نهرته قدام مايك بومبيو، لما مايك بومبيو خجل ذاته انتوا بس ما انتبهتوا له، هو ذاته وشه بقى حمار، انا خجلت له اقسم بدين الله. في انت شفتوها دالي الروبي قالت له امشي كده، حاجه شينه خلاص. فرئيس وزراء مذلول زي ده دي مشكله، والله العظيم دي مشكله، والله العظيم دي مشكله. انا قلت لك انا لا زلت اصر، وانا الموضوع ده والله الليله شغلني عنه موضوع الفيضانات كويس، والله شغلني عنه وصرفني عنه موضوع الفيضانات، لكن ان شاء الله بكره اتذكره باذن الله، واخدت له مساحه اقل لها نص اللايف.
اللي هو موضوع حمدوك ده دفعته منه؟ دفعته منه؟ ده سؤال. المنطقة ذاته النشأ منها حمدوك وتوجهاته من زمان ذاته، جيرانه منو ذاته دايرين نعرفه عشان نعرف منو هو حمدوك. لا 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 يا شيوعي، هو بلاش قله ادب، النقطه دي لازم الشعب يتكلم عنها. بلاش فوضى معاك يعني، يلعبوا معاكم يعني ولا شنو يعني؟ يودوكم وين يعني؟ وين؟ فهمت؟ ده كيف يعني؟ كيف وضع ما طبيعي ابدا. فيبقى حمدوك مقصر، حمدوك فاشل. تعال نجي على الجانب العسكري. الجانب العسكري عندك عبد الفتاح البرهان رئيس مجلس السياده. ايضا عبد الفتاح البرهان بلا شخصيه ولا قيمه قدام كثير من الضباط وقدام كثير من ناس الجيش. والان شمس الدين كباجي نجوميته سطعت في الجيش مليون مره افضل من عبد الفتاح البرهان. واغلب الضباط بيقول لك ده زول ما عنده شخصيه سيئه. فهمت؟ وعبد اسمه عبد الفتاح البرهان جابوه من هناك ينفذ مصالح ابراهيم الشيخ ومصالح ناس مو ابراهيم، مع انه ابراهيم الشيخ بالنسبه لناس مو ابراهيم دي ولا حاجه يعني. فهمت؟ جابوه عشان يضمن لهم مصالح محدده، وانت لو قدامك فرحان يا البرهان. قلنا لك البرهان كوز من البدايه، قلت هسه افصلوا تنبذوا اقبل بيه بس اقبل بيه. فهمت؟ ما اقبل نحن بنتكلم طلعت انا خونه يلا تعال الان تعال سريع. عبد الفتاح البرهان الكوز هو رئيس السودان الان. الكوز الحركه الاسلاميه اللي كان في يوم من الايام هو مجاهد وقال انا رب دارفور وسفاح ومطلوب للمحكمه الجنائيه. تعال يا قحاتي اطلع معي الله يقول الكلام ده يا رخيص. تعال قولوا معي، تعال قولوا جبان والله العظيم وكتاب الله ما تقولوا. انتوا في المظاهرات بتجروا تخلونا الرصاص نواجهوا نحن لانكم بتشوفوا نفسكم الاهم. فهمت؟ انتوا بتغشغشوا اولاد الناس. انتوا مالكم ما بتنبذوا حميتي؟ ليه بتحرجوا اولاد الناس ينبذوا حميتي؟ طيب ده عبد الفتاح البرهان شخصية مهزوزة جدا، والإسلاميين لاعبين بيه وما عنده أي قيمة عندهم تماما. ده عبد الفتاح البرهان، بل ومهددينه أمشي سوي كده وسوي كده. والبعثيين حاولوا يتغربوا له، والفترة الأخيرة دي زي شلتهم كده زي كده. طيب الملك ده موضوع براو. طيب ده عبد الفتاح البرهان داير يظهر وظهر ولقى قبول. دي المشكلة هنا. ده عبد الفتاح البرهان. محمد حمدان دقلو حميدتي الشخصية اللي بسببها تم تغيير علامة الأركان من هنا هنا الحتة دي لهنا تقول خشونة كتف هنا بسبب شخصية حميدتي. الضباط ذاته علامة الأركان هنا قالوا خلوها بقت هنا. فهمت؟ محمد حمدان دقلو شخصيته مهزوزة جدا، خصوصا وانه من النوع السميع اللي قاعد يخسر حتى قادة ضحوا بحياتهم من اجله في الدعم السريع. في يوم من الايام بيجوا بحرشوا فيهم بكلمة واحدة. ده بيدل على انه الرجل فيه غدر بالمناسبة خطير. ده معناها انت معناها في نفسك جوا انت غدار، عشان كده بتغدر بديل طوالي. كويس؟ عبد الغفار الشريف زول مفتح، لعب على حميدتي ده صح، سيطر على حميدتي ده تماما ونشر ناس وسط قيادات الدعم تماما وجات ليك البلد كلها. عرف النفسية بتاعت محمد حمدان دقلو، عرف النفسية بتاعته انه الزول ده ما صدق وصل الحتة دي. داير تكسبه او داير في زول من الحوالين ممكن يعمل لك تشويش، بيمشي عبد الغفار الشريف ولا برسل زول من الناس يقول له والله يا سعادتك يا اخي بس اللواء معاكم في الدعم السريع، ترى اللواء ده بكون ود خد حميدتي ولا ود اخوه ولا كده بيقدر بيه طوالي. فهمت؟ شو بقول له والله يا اخي اللواء ده يا اخي عاكسنا في كده، انقله طوالي والدنيا كله بالقانون. فهمت؟ الزول شعب بكره بيلقى في نياله، هو ده كمان في نياله ذاته في الحدود. فهمت؟ ولا وداك بيي بكره الله يحسود كيف ذاته يودي حته بعيده خلاص. فهمت؟ بكره انت ده الكتة بتقاتل من اجله مش شايل السلاح وبتقتل الناس وبتحمي له، حبيبتي بيضحي بيك في لحظه بقول لهم ودوه هناك برنجه. انت قاعد تلاقي نفسك برنجه قاعد ده كمان لقيت نفسك في نيكاراغوا. فهمت؟ دقه في الغاده اللي حوالينه مقلب، ودي الحاجه اللي خلته مكروه بالمناسبه. عبد الغفار الشريف ذكي جدا، دخل معاه الامن الشعبي جوا الدعم السريع
وديل اللي في لحظه اللي حيخط الحميتي ده المسدس في راسه، ولا في لحظه اللي حينتهوا من الشغل ده كله، الجيم ده خلاص. ديل ختام حول حميتي. هل تعلموا يا جماعه اقرب الشخصيات حول حميتي من اخوانه ومن اقاربه ما عارفين حاجه؟ انت عارف الواحد كان سمعته بيتكلم في السياسه، انا كم مره فكرت اوقف اللايف نهائيا، خلاص يعني خلاص فهمت، امشي اشوف الولتر رافورد فيه شنو وذكريات السير اليكس فيرجسون، وربنا يعيد لنا مانشستر ان شاء الله لوضعه الطبيعي، فهمت؟ كده بيجوا بيتكلموا لك كلام لا في السماء لا في الارض، لانه حميتي ذاته مبلد وما مديم المعلومه الحقيقيه، ما مديم. طيب عبد الغفار الشريف لعب على المحاور دي، لعب على المحاور دي، ولعب على محاور انه عرف يخش نفسيه حميتي، يقول له سوي كده وما تسوي كده، افعل كده. اللوبي بتاع عبد الغفار الشريف داخل الحكومه على علاقه وطيده مع اللوبيات في الامارات، قابلوا بحميتي رئيس الموساد. وطبعا حميتي اتخلع قايل انه مقابله رئيس الموساد خلاص كفايه، هو مفتكر كده خلاص انه انت بقيت هنا. لا لا لا، حيظلوا ينظروا لك انك انت ما درست في مدارسهم، انك انت ما نهلت منهجهم، انت ما تربيه الامريكان زي السيسي، ولا عندك علاقه بهم زي صلاح قوش، ولا زي يوري موسيفيني ولا غيره، انت ما جزء يعني انت جزء بقواتك هاي، لكن ما الشخصيه الممكن هنا. ديل الان الامريكان حتى، وطبعا ما اعرف الحته دي، الامريكان هسه الان بيميلوا على برهان، بيقول لك في النهايه ده بيمثل المؤسسه العسكريه، بيقول لك كده، بيقول لك ماليش نحن عم نعتمدها. ديل هم زادوا الان. تعال يا شيوعي يا هوان، تعال قول معي الكلام ده، تعال قولها معي. قبل ما كنا في شارع النيل قدام القصر، لما كنا بنقول يسقط البرهان وحميتي، تعال يا شيوعي معي، تعال ما تقول لي في غناص فوق، الغناص ده كان غنصك بيغنصني معك، تعال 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 تعال, تعال خلي الخوف ده هوان. فيهم تتكتلوا اولاد الناس بس تحرشهم او تيجي تستأثروا بالمناصب، انتوا قايلين ربنا بخليكم مع الكلام ده. طيب ده غير الشعب حيحاسبكم طبعا. طيب ده حميتي بقى مفتكر انه بالسلام خلاص قوته كده كبرت. هو احتمال يا حميتي قبل الحركات دي تدخل الخرطوم، احتمال انت تكون خارج اللعبه السياسيه. قبل الحركات المسلحه دي تدخل الخرطوم، احتمال كبير وكبير جدا انك انت ممكن تكون خارج اللعبه السياسيه. انت احمدوك انت حميتي في لحظات ممكن يمرقوا عليك عشرات الالاف من الشعب يقولوا الدعم السريع ده ما دارين نشوفه تاني، عادي جدا عادي. او ممكن يمرقوا عشرات الالاف يقولوا غيروا لنا غيرت الدعم السريع من اسره دقلوا خلوها تبقى اسره قوميه، اهل يوم ده بتمشي وين؟ عادي الشعب ممكن يقرر كده، والامارات تتخلى عنك في لحظه، عادي جدا. بالمناسبه المحيط الاقليمي ده في مرات كثيره ممكن يستغنى يعني عن القيادات اللي فيه في لحظات معينه. ده حميتي. شمس الدين كباشي، ركزوا في الاسم ده كويس. شمس الدين الان الماشي مشي الطلقه، اللي يمر مر السحاب. الان في ضباط كتار في الجيش مرشحين شمس الدين رئيس مجلس السياده. الشيوعي قلت له ما نحن فترتنا الثانيه، فترتنا هنا كده يعيد عليك الله يعيد ثاني، لا حول ولا قوه الا بالله. طيب مرشحين شمس الدين كباشي انه يضغطوا على البرهان، يمارسوا عليه ضغوط وتهديده بملفات، ينسحب البرهان من المشهد من مجلس السياده ويكون شمس الدين كباشي محله. وشمس الدين على لوبي واتفاق قوي جدا مع عبد العزيز الحلو جدا، وفتحوا له ضريبات في الامارات. وشمس الدين كباشي بقى بعد الشخصيه الوحيده اللي بتجيب في وجه حميتي، الشخصيه الوحيده. وديل خاتينهم الان شمس الدين في لحظه. يا جماعه معلش، ما انتوا نحن زمان لما كنا بنقول الكلام الفلاني بيحصل، كثير منكم كان بغالطنا بدون اي تفكير، بس زي منجر مع الموجه، فهمت؟ بيجي بيهاجم بيقول هسه كلامنا طلع صح وانت كلامك طلع غلط، انت كلامك طلع غلط، مع انه هي ما المشكله انه كلامي صح ولا كلامك صح ولا كلامك غلط ولا كلامي غلط، هي ما المشكله، لكن المشكله انه نحن علينا نفكر في الكلام. شمس الدين كباشي الان مدعوم يا جماعه، ركزوا معي في الكلمه دي، الان مدعوم عشان يصل لرئاسه مجلس السياده، والمدنيين المنتظرين حظا اوفر. السياسيين الاحزاب اللي قاعدين فوق المنتظرين الان يدوم قال الفتره الثانيه حظا اوفر، لانكم انتم ما احسنتوا الاعداد لليوم ده. انتوا لو كان مشيتوا بخاطر الشعب وخدمتوا المواطن ده
إن شاء الله بنسبة 5%، لكن المواطن اقتنع إنكم اتقطعتوا في خدمته وخدمتوا ملف الشهداء وحاكمتوا الفض الاعتصام بتاع الولايات كلها مش بتاع ولاية الخرطوم فقط. خلاص لو كنتوا عملتوا الكلام ده، لو العساكر دايرين ينقلبوا عليكم، الشارع بيدخل جوا مدافع الدبابات ذاته كان. لكن انتوا الان ما عندكم قيمه قدر ده، ولا عندكم ذاته. الناس دي كرهتكم يعني، والله العظيم الليله كان في انقلاب الا كان المواطنين يمرقوا يقولوا خلاص دايرين حكومه جديده، لكن والله لا في زول بيمرق تاني عشان احزاب، ولا في زول عنده بها شغله. ليه؟ لانها خيبت امله في سنه واحده. الفتنه اللي عملتها في المجتمع الكيزان يكون الواحد عمله في 10 سنوات بس. الفتنه كده اللي خلقوها في المجتمع، وجابوا لك زي اللي اسمه لغمان ده، جابوا لك زي لغمان ده، خدتوا لك مدير تلفزيون وانت قبلته ساي وقلت كيتا في الكيزان. يا زول كيزان شنو انت داير تبني وطن كده؟ خلينا من كوز ومن بتاع، ادينا خطتك للتلفزيون كده، خليك من لغمان. ايوه تعال للكيزان. وينهم الكيزان شغالين يا اخي؟ انت مخموم خمس ايده خلاص يا اخي. لغمان يا هولان قاعد بيسيقوا لرب العالمين في التلفزيون وهو قاعد بامره، هو قاعد وبوقع على البرامج اللي بتتبث. ما تقول لي قال هو ما عارف، يعني ده كلام فارغ. فهمت؟ ده لغمان. جابوا لك قال لك والله ده في تلفزيون السودان. تلفزيون السودان بيستضيفوا لك القحاته. ولغمان وصف بانه رجل غيور شديد الغيره والحقد من زمان، عشان كده بغير لو ظهر مذيع في التلفزيون او لو ظهرت مذيعه نفس مرض الطاهر حسن التوم بالورق والقلم، فما مخلين يظهروا. هو رجل عمره 67 سنه، ما محترم ذاته عمره، بيجي بيقعد يستضيف ويتعاور ويطبل ويهبل بنفسه. ما من فتافيت الشيوعيين يعني، هتتخيل حيفكر بشنو؟ حيفكر في عداله ولا اصلاح البلد؟ فيصل احمد صالح انا والله حقيقه ما ارتحت لانه انت ترجعت يعني من تلفزيون السودان. والله يا زول ان شاء الله تتعوض يا زول، ما في مشكله. الدنيا دي ابتلاءات بالمناسبه، الدنيا ابتلاءات. وكونه انه ناس الدعم السريع ما خافوا والله معاك يعني، وانت وزير ما احترموك وكده، ده بيدق عليك الجرس انك ضعيف وستظل ضعيف وما عندك قيمه. وكل القحات الان انتوا حتواجهوا نفس المصير ده. بعد شويه حتشوفوا واحد من الدعم السريع حيدي وزير كف، حتشوفوا بعينكم، حتشوفوا الكلام ده دقيقه دي، ما تديها الساعات الايام تشوفوا الكلام ده خلاص. ما ليه؟ ما بيجي بيديك انت المواطن، بيخاف منك انت المواطن العسكري، لكن ما بخاف من في الحكومه، لانه عارف انه الوزير اللي اتكفت ده ما عنده رصيد شعبي، ما عنده رصيد شعبي. بكره عادي تشوف واحد بتاع جيش اللي له وزير رجعه هناك، عادي جدا، عادي. خلاص ما دي الناس ما عندهم قيمه ولا شخصيه. كويس؟ ويا جماعه الوضع في البلد خطير، الوضع في البلد خطير. الفيضانات متزايده والمناسيب مرتفعه والتقارير من خطير لاخطر. كده اي زول يا جماعه بيحضر في اللايف ده الان يورينا المنطقه بتاعته ووضعهم كيف الان، يا ريت يورينا وضعهم كيف والمويه قدر شنو عندهم والاحتياجات اللي بيحتاجوها. ده واحد. اثنين، انا شرحت شرح وافي للناس اللي جو متاخرين في اللايف، شرحت شرح وافي جدا. كتروا معي بس المشاركات، شير يا جماعه لللايف، شير مشاركات ثقيله. اي زول تم في 5 6 7 تعليقات سريعه او ملصقات ورا بعض او مشاركات ثقيله بسرعه يا شباب. اللايك القلب الاحمر او اللايك واو او اللايك ادعمه. طيب بالنسبه للناس الحاصل ده الان انتوا شفتوه، انا كلامي واضح. حمدوك لو كان جاب مشمعات، جاب خيم، جاب شنو الكلام اللي قلناه قبل شويه، والاغاثات واستنفر المجتمع الدولي وفتحوا الجسور الجويه وكده، خلاص ما كان نحن وصلنا للمستوى ده ولا المرحله دي. حمدوك ما معذور، ما معذور. ما تصنعوا من الزول اله ساي. حمدوك سقط. مش كان تحاولوا انتوا بتطبلوا ليه في الفيسبوك بس؟ الناس اللي بيطبلوا له ديل قبيل انا شغال لايف ساعه في شارع النيل ده وقاعد في الصفحه دي ذاتها موجود. المعلق الرياضي احمد الضيبي شارع، انا قاعد في شارع النيل شغال لايف ساعه. كويس؟ الناس اللي بيشكلوا حمدوك وينكم؟ الناس الكوادر بتاعين الاحزاب ما شفناكم معانا ليه؟ ولا قاعدين نشوفكم معانا، ولا قاعدين نشوفكم معانا. عشان كده اظل اقول كلمه للتاريخ الناس تتذكرها كويس. النشطة كان احمد الضي، كان مصعب الضي، كان محمد سراج، كان غيرهم اللي بتشتمهم او بتخونهم
أو بتكوزنهم وقاصد تظلمهم، قاصد تشوه صورتهم بقصد، عندهم رب ينتقم لهم في يوم من الأيام. لكن قبل ما عندهم رب، انت في نقطة مهمة يجب تعرفها. النشط اللي بتنبيزهم ديل أو بيخلوك يملوا لك راسك تهاجمهم، لما تجي الحارة بتلقاهم هم اللي قدام، ما بتلقى حمدوك، ما بتلقى وجدي صالح، ما بتلقى الأصم، ما بتلقى سلك، ما بتلقى الدقير. اسمع الكلام ده. بتلقى النشط اللي انت بتشتمهم، بتلقى النشط اللي انت بتغترف الذنوب والآثام في حقهم. أنا لو مسؤول مع الحمدوك ده لا قدر الله ما ترحمني إن أخطأت خطأ زي ده، حد الله ما بيني وبين سلطة كويس. لكن أنا لو محله مسؤول ما ترحم، طوالي تعال اردمني يقول لي أنت مقصر وأنت أقبل منك طوالي. أنا ناشط حر مسكين الآن، ما تابع ولا داير أتبع لا لجهة ولا لمنصب. فيبقى أنت ما ممكن يعني تيجي يقول لك حمدوك يسوي شنو؟ دي كلمة رخيصة وكلمة جاهلة. وزور رئيس وزراء بيقول لي قال يسوي شنو؟ رئيس وزراء بيقول لي يسوي شنو؟ اتوقعوا. بعدين في نقطة أخيرة نختم بها يا جماعة. في نقطة خطيرة نختم بها كويس. اللايف كويس. اللي هي النقطة بتاعت اجتماع مجلس الأمن والدفاع امبارح. أي نعم هو بيضم مجلس الأمن والدفاع، بيضم يعني وزير الخارجية، وزير المالية، بيضم دير رئيس الوزراء. لكن العساكر يا جماعة، العساكر رئيس الكلام ده البرهان مش كده، وبقية العساكر ومعهم مدنيين. العساكر هم ادعوا الاجتماع امبارح، البرهان هو ادعى الاجتماع بتاع مجلس الأمن والدفاع. والمدنيين في 2 منهم كلموهم في آخر 10 دقائق إمعانا في إهانتهم كده، كلموهم في آخر 10 دقائق. طيب الناس دي جاء أودعوهم بشكل مباشر، يعني هو أعلن عنه يمكن قبل ساعات، لكن الدعوة عشان تجيك أنت ذاتك كمسؤول. الناس دي مشوا الاجتماع. اجتماع في نقطة خطيرة وانتبهتوا لها يا إخواننا. العساكر هم اللي قرروا فرض حظر حالة الطوارئ، هم اللي قرروا إنه البلد تدخل في إنه الوضع كارثي جدا. هم اللي قرروا كده، ما قرروا ناس حمدوك. وناس حمدوك قاعدين اي واحد سجمان اكتر من الثاني قاعد بينطط عيونه للثاني، ومشغولين بوطفر الشيوعيه اللي اتكسر، سموها شنو، كوبايه مويه اتكسرت من واحد اسمه صدقي كابلو ولا غيره. في انت دي مشغوليتهم. المدني الاحزاب السياسيه في السلطه ساكته وبتعاين، والمواطن بيغرق والمواطن بيموت. لا شفنا حمدوك وقف مع الناس، ولا شفنا وزراء الان خايضين معانا في المويه. نحن كنا في اللايف الخايضين في المويه قبل شويه مش تشوفوا في الصفحه، مع انه انا زول مواطن ما بتقع علي اعباء المسؤول، خلاص ما بتقع علي باعباء المسؤول. طيب ما شفنا حمدوك معانا، ولا قاعد الشعب السوداني قاعد يلقى حمدوك في حاره. طيب حمدوك ده جل شنو يا جماعه؟ طيب يا اخواننا حمدوك ده رئيس وزراء. انا انتقدته في اللايف ده الان وانتقدت العساكر معه، ما انتقدته هو براو، انتقدته هو والعساكر على حد سواء. عشان ما تجي تقول لي قال امشوا شوفوا البرهان، برهان غلطان، حميتي غلطان، حمدوك غلطان. والموقف اللي عمله حمدوك مع السيول والفيضانات موقف مخزي ومؤسف ومخجل ومؤلم. الموقف اللي عمله حمدوك الان في موضوع السيول والفيضانات خلى الارواح الشهداء عارفين انهم وصلوا 101، امس كانوا 97، قبلها كانوا كم 50. شوف الارواح دي. الجداد القحاتي بيهتم انه يدافع عن حمدوك، لكن ما بيهتم يدافع عن ارواح الناس، عشان تعرفهم سواقط وما عندهم قيم، بس ناس بالدولار بيتحركوا يمشوا يهاجموا. عشان كده بعد ده تشوفوا منهم داير يسمع عليكم حمدوك اله، ردوا عليه ووروه انه هو ما عنده اي قيمه. بلاش قله ادب يا اخي، يا اخي يا اخي يا اخي، دارين توصلوا الشعب ده مرحله، دارين توصلوا مرحله. وصلنا مرحله خطيره ايها الساده. حمدوك مسؤول والعساكر مسؤولين، وبصفه رئيس وزراء بصفه رئيس وزراء موقفه رخيص. بدل يشتغل على المواطن تاني ما تمشي ذاتك، ما في زول دايرك ذاته فقر خلاص. بدل ما يشتغل على المواطنين ويمشي يقيف معاهم كرئيس وزراء، قالوا له انت رئيس وزراء الثوره للاسف، مسكوه جابوه من هناك قال له اقيف. حمدوك بدل ينفذ الكلام ده مشى تشك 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 جرى زي الكلب مع الشيوعيين، مشى اثيوبيا
ومشى وقع قال على اتفاقيه المفترض ما يتم النقاش فيها ذاته الا عبر حكومه منتخبه، الا عبر حكومه منتخبه اللي هي قضيه اديان وما اديان، علمانيه ولا دينيه. دي هسه شوفوا الايام دي كوادر الحريه والتغيير جاي يقول لكم يا اخواننا حتى لو جات حكومه منتخبه يعني برضه لو في خطا ممكن يحصل، فانتوا اصبروا خلوا يجي المجلس التشريعي يبطل القرارات دي. هو يا كذاب يا منافق، هوي ما تغش الناس ساكت. فهمت؟ اول حاجه المجلس التشريعي انتوا ما دارين تعملوه، لكن الجبهه الثوريه ورتكم انكم حتعملوه. ضعيفين الاحزاب دي قدام الجبهه بالناس. يلا ديل الاحزاب ما دارين يعملوا لك مجلس تشريعي. واحد اثنين، كان جابوا لك قبل واحد من الاصدقاء كان بيتناقش معي في النقطه دي، قلت له المجلس التشريعي حيجيبوا لك محجم، حيجيبوا لك محجم كان جا، يعني يكون اتخذوا القرارات المهمه. انت لو قلت تناقشها بعدين ما بساعدوك فيها، والله ما بساعدوك فيها، لانه بيروك انك دار تخرب عليهم فكرتهم اللي هم ماشيين بها. يا جماعه كتروا الشير، كتروا الشير، كتروا اللايكات. ديل الناس اللي بيسالوا يقولوا لك يا اخي طيب وين الناس ديل المجلس التشريعي؟ الناس اللي دايرين يجي بمزاجهم يتفصل على مقاساتهم بطريقتهم بما يرضي الاحزاب وليس ما يرضي الشعب، ما يرضي الاحزاب السياسيه. فموضوع العلمانيه ده حمدوك ساقوه، هو ما عنده قيمه، المهم قال لكم طير مشى طار. حمدوك ده مشى وقع عليك. انت قريت البنود؟ انت قريت الاتفاق ولا بتجود صايب بتدافع عن حمدوك؟ مشى في الاتفاق، عمل انفصال اخر في البلد، بدل انفصال الجنوب خلاص نحن بنحاول نلم ونرجع كمواطنين، تاني مش عمل لك انفصال تاني جنوب كردفان لو ما وافقت بالعلمانيه. وجو بعض العطاله من الناس وكده قال بيدافع وقال لا ده ما الاتفاق الحقيقي، امشي اقنع علي ناس الحركه الشعبيه الرفاه في موقعهم وبصفحتهم. فهمت؟ عشان تعرف الناس دي ذاتهم مفضوحين لياتوا درجه من الدرجات يعني. كويس؟ ده حمدوه قال لهم تغيير المصير في حاله ما حققنا لكم العلمانيه. بكره اقل حاجه يقولوا يا اخي ما دايرين ذات اتفاق، دايرين علمانيه. يلا فهمت؟ ما دايرين علمانيه ذات، دايرين انفصال جنوب كردفان. خلاص يكون كده مش كده؟ هو الحلو منه عشان يمثل جنوب كردفان كلها منو؟ فهمت؟ لا دي قضيه لازم الحلو يفهمها. فالكلام ده كله والجوطه دي كلها بدل كان حمدوك يهتم بالسيول والفيضانات ويهتم الاهتمام الحقيقي بالسلام، مشى ولع النيران وولع الفتنه ما بين عبد العزيز الحلو ومالك عقاري، وهم الاثنين بينهم تصفيات حسابات. الشيوعيين مشوا لزوا حمدوك لانه بلا شخصيه، مشوا قالوا له امشي سوي كده وقول كده، خلى شعبه بيغرق وبيموت، ومشى ولع فتنه في جنوب كردفان. مشى ولع فتنه في جنوب كردفان البيدعي زورا انه منها، البيدعي زورا. وين ساكن وين في جنوب كردفان؟ تعال وري بنعرفها وين كده، ورينا وين الموضوع ده ما حنسكت عليه ابدا. وين في جنوب كردفان؟ وين؟ يا تحله ويا تبيت. ليه ما جبت عنه حلقه ذات ولا يعني ما هناك؟ فهمت؟ والجيران زي ما قلت لك نحن دايرين نسال من حمدوك عشان نعرف كمواطنين. كويس؟ ان شاء الله حنتواصل في اللايف في الساعات الجايه وكده. نسال الله سبحانه وتعالى انه البلد تمشي لقدام. نسال الله سبحانه وتعالى انه الوطن ما يصيبه الشر ان شاء الله. والعقول البائسه يعني بتاعت القحاته دي اللي اشبه بعقليه الكيزان وجداد القحاته زي جداد الكيزان، نسال الله سبحانه وتعالى انهم يفهموا ويتثقفوا ويعرفوا والوطن هو اللي يغلب على تفكيرهم بدل الكذب والتضليل اللي بيمارسوه على الناس. هم حكومتهم ساقطه خلاص وما صدقوا النيل ده، قالوا شويه كده يزيح الناس زي الكورونا. لكن اسمع كلامي، لو النيل ولا ما النيل انت ساقط. والموقف اللي مثلته انت يا حمدوك مع الشعب السوداني وهو بيغرق في سنار، وين الوالي بتاع سنار؟ في سنار وين الوالي؟ ده سؤال. انت هسه شفته جا قال لك حاجه؟ كويس؟ دي نقطه مهمه جدا. وين والي سنار من الموقف ده؟ وين الشرق هناك؟ ناس طوكر الغرق وين؟ هو يا ناس الحريه والتغيير المسؤوليه حاره وانتم ما قدروا. وينكم الان؟ ده سؤال داير له اجابه. تجمع المهنيين جسم نقابي ما سياسي مشى وقع مع الحلو، وده توقيع باطل من اصله اولا عشان ما يغشوا الناس ساكت. فهمت؟ اللي يقول لهم زول ما بيفهم في السياسه حتى يغشوه. فهمت؟ ده واحد. بعد ما مشوا وقعوا مع الحلو وولعوا الفتنه في جنوب كردفان وراحوا ضحايا عشرات من العرب والنوبه، طوالي حمدوك تبيعهم
بلا فهم بلا وعي بلا شخصيه. ده الزول اللي قلت لنا الخلاص حيغير اقتصاد السودان. هسه ده الزول اللي بقيتوا تخلوا الله رب العالمين الله ما تشكره، تشكروا حمدوك يا هو. ده الشخص ده اللي خلاك تدخل في الشرك وفي الكفر يا هدى. دي عمايله الان. ده رئيس الوزراء اللي نحن قلنا نجيبه بعد ما ماتوا ناس الشهيد محمد الفاتح النمير، بعد ما استشهدوا ناس الشهيد عبد السلام كيشا، بعد استشهد الشهيد النمير والشهيد عبد العظيم وكل الشهداء الكرام. ده حمدوك اللي امبارح قاعدين نبيه. صدقت ام الشهيد عبد السلام كيشا لما قالت القحاته اكعب من الكيزان. دي ام شهيد، فهمت؟ القحاته اكعب من الكيزان. تخيل الكلمه دي قالتها ساكت. اكتب في الفيس ام عبد السلام كيشا او والده الشهيد عبد السلام كيشا القحاته اكعب من الكيزان. بتلقى الفيديو قدامك، شوفوا واطلع على كلامه. فانا شاكر لكم جدا يا جماعه، شاكر لكم جدا الناس اللي فتحتوا اللايف. كتروا الشيرات. الناس اللي ما زالت بتقول لي يا احمد الضي الصفحه اللايف ما بجينا، يا اخي اعمل في المتابعه مشاهده اولا في خيار المتابعه في الصفحه. هسي راجعوا الان، اعمل مشاهده اولا. مع المشاهده اولا بيظهر لك بتنبيه او بجرس، اضغط عليه وقول لي اوكي. ثاني اي لايف عملناه بتجيك في محلك، لانه في ناس كتار مثلا ما بكونوا عارفين الحياه دي. هسه احنا كده شرحناه عشان لانه انا ما قاعد اشرحها كثير، لانه هنا ما شايفه النقطه الاهم. لكن شنو الناس تعمل المتابعه مشاهده اولا. ثاني البث بيجيك. الناس تكتر الشير، تكتر اللايكات، تكتر الملصقات. اللايكات اللايك الاحمر القلب، اللايك واو، اللايك ادعمه. ديل اللي بيحموا اللايف. كتروا مشاركاتكم، كتروا ملصقاتكم. تحيه